ها. وليت ما تطلعش مع البنات؟ اه، قليل قليل قليل. حبست؟ اه، نحن نحبس. حتحبس؟ واه. حتحبس؟ نحن نحبس. ان شاء الله. يا. وقتاش حتحبس ان شاء الله؟ اه، كي نديروا العرس نحبس direct. اه. اه. ايه، مزينته. كي نديروا العرس خلاص ندخلوا في شهر العسل، نخرجوا من شهر العسل ندخلوا في شهر البصل، هذيك هي نحبس. اه، انت واش رايك؟ رايي من رايك، تا هو مول الراي. ها؟ رايي من رايك، تا هو مول الراي. لا لا، شوفي، حاجة مش عجبتك معليش، انت كي راح تقولي تكوني زوجة المستقبل وفريسة الاحلام، يعني تعطيني رايك normal. لا، ما عنديش مشكل، انت برك شوفهم كيما خياتك، هذا ما كان. لا لا، نشوفهم كيف اخواتاتي yes. بطلت تاع ال numéro؟ لا لا، ما نقول هذيك تاع ال numéro، راني قجر معاهم مش من قلبي، وهما راهم يقولوا لي الوالا الرواحم، هما الوالا الرواحم، تقول لي بوجمعه تحتاج ال numéro، نقول لها لا لا، راني complet دروك. انا شحال من خطره نقول لهم هكا. ايه. OK. كيف فهمتني؟ رويده رويده، انا يكتبوا لي بزاف رويده. رويده كيما اختي مسكين. مسكينه. ايه. اي، كيما اختو جماعه، واش بها رويده؟ انا كنت تكتبوا لي كاع رويده. لا لا، والله لا، كيما اختي حق تعرف. خوتنا كاع هذيك. ها، وانت يا فاني اختك. واه. دي ماهيش اختك؟ اختي، انا اختك. ها؟ انا اختك. هي هي، قلت لك ماهيش اختك يا اخي، يعني اختك عند ربي اختك. ايه، عند ربي اختي إيه. ايه، شما لحقاتك، شما قالت لك، شما منها. هي اسمها ام عبد الله، هذه اسمها ام عبد الله. لا لا لا. راح يدعمها بالطوموبيل. كيفاه كيفاه كيفاه؟ رويدة أم عبد الله هي تانيك حابة تسمي وليدها عبد الله. لا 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 لا، لا. انا ما عنديش خبر بهذا القصة. بالك هي تانيك حابة تسمي وليدها عبد الله. ها، ربي يسهل عليها، هي حره، انا ما كان ما دخلني في الغاشي، انا هدري لي على روحي. انا الناس واحد اخرين ما كان ما دخلني فيها، ها. وشنو؟ انا ما كان ما دخلني في الناس واحد اخرين، انا نحكم في الناس. ها، ربي يسهل عليهم، ما بغات تسمي عبد الله ولا تسمي عبد القادر ولا تسمي مولاي قادر، انا ما كان ما دخلني. وانت خلاص علي كاع الاسماوات، كيف سميتوا نفس الاسم ولادكم؟ مكتوب ربي جات هكا، والله ما عرفت كيفاه انا ما. اسمع، صدفة، ويقول لي صدفة. صدفة صدفة، والله لا جات هكا. وانت يا كي راكي باغا تسمي؟ انا نخلي باباه يسميه. ها، باباه راه باغي يديرو عبد الله. علاش؟ ها؟ علاش في لازم هذا الاسم؟ قال لك خير الاسماء من حمدوا وعبدوا. صح. فهمتي؟ عبد الله، عبد القادر، عبد الاله، عبد الرحمن. oui. فاهمة؟ سلطان. واحمد ومحمد. ها، سلطان مش من حبيته ولا عبيته. سميه حمد. لا لا، نسميه احمد ولا محمد، ايش حمد. خلاص نسموه محمد. ايه. وكيف يولي اسمك؟ انا ابو محمد هاش. ايوه، ابو محمد، ابو محمد، ابو محمد ايه. هو عبد الله زين الى كي باغية ولا ما كيش باغية. لا لا، ابو محمد. نجاة، ها. ابو محمد. معليش، كيما كي باغية، كيما كي باغية. ايه، انا عجبني ابو محمد. عجبك؟ انا فاني راح عجبني. ما يولوا عندي زوج. انا صار اسمي ام محمد. Oui. ام محمد وام عبد الله. محمد. معليش. صح. معليش. الله يسلمك، انت ما تشربيش؟ هذا ما بشربت. انا قلت بالك تشربي معاي. ميرسي. ايوا. ها؟ ايوا راه توحشناك في التيك توك، عندك شحال ما بنتش. ها لا غالب، ها كنت مريض. ربي يشافيك في عديانك ولا فيك. امين يا ربي امين. واش راك تطل؟ ها؟ وين راك تطل؟ كنت واحد الاخرى هنايا واحد الكتبة مش عشان كتبوا لي كنت نشوفيه. وعليكش ما ودرت. نعم. ايوا. ها؟ مهم. والله لا ذي غيبه، والله انا الله يطمشتك. الله لا يغيبك. ولا بالك باللي قريب تقلقت وجيت عندك. كي غير تقلقت، مرحبا بك. راني باغي نتقلق وقيل. تقلق غير تقلق. كي ندير نتقلق؟ انا مانيش عارف كي ندير نتقلق. واش به الكرسي راهم جينيك راك قاعد عليه؟ او ظهري ضرني يا سهير، او ظهري ضرني. يا ربي في عديانك ولا فيك. والله لا ظهري ضرني. يضرك يضرك، ما تقعدش هكذا، اقعد هكذا. يوم تكسل ها كي هكا ننظر. ايوا تكسل هكذا. على بالك باللي علاه ما نبغيش نقعد هكا؟ علاش؟ يحكمني الغرور. تولي تحس روحك مغرور؟ ايوا. نولي نشوف روحي شخصية. وانت صح شخصية. الشخصيات يقعدوا كيما هكا ويديروا هكا، كاينه ولا لا؟ وانت شخصية تجي عليك. لا لا انا نبغي هكا. لا لا كيما كنت. هكا. ها؟ ها؟ انا هاي هذه يا ابو محمد، اسم شباب ابو محمد. الله يسلمك. ممكن سؤال، ممكن نطرح عليك سؤال؟ اسالني. انت تبغيني بخنونتي كما يقولوا ولا فيها modification؟ كيف هذه؟ بمعنى؟ بالعمامه هذه مثلا. جايتك زين شابه، جاية assortie مع عينيك، ماتشي ماتشي. انا نقول لك حاجة، انا وعدك بها، ماشي زعما نهار تاع اليوم النواظر ما يخطونيش لا ليل لا نهار. علاش؟ هكا. واش دخل النواظر؟ عندهم دخل، عندهم الهضرة كاع على النواظر، قالوا لي دير النواظر يجوا عليك. كلشي يجي عليك شباب. الله يسلمك. كما واحد الضيفة جات عندنا اليوم قالت لما خالتي يا خالتي، تقول لي jamais شافتني الطفلة هذه، jamais شافتني. هي ما شافتني. واش قالت لها؟ قلت لها صح عيني خضرين، كما ملي نشوفو في التليفون انا حسبتهم خضرين. سمعت؟ ما وجعوكش عينيك؟ ها؟ ما وجعوكش عينيك؟ هادي والله يا خليها الرب. سلامة راسك من العين. ان شاء الله. ايوا ابو جمال، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك.